شيك على هالراس. يعني تفضل. قال اللي حكينا انستا قبل ما نسيتك. لا والله بس لا يا نبي، بس ما راسلني والله، ما راسلني، ماني هو صديقي بكل شيء يعني، فهمت شلون؟ لا يا ابطال ما عادش بدي ينساك يا عيوني، بس والله ما راسلني. خلاص تبشر انا راسلك عيوني، عيوني والله. عباس ابو صالح love you baby. نعم شو بده يلداني شي قوي. ما خلصوا والله تعبانين. هاشتاج شو؟ وين هاشتاج؟ ما في هاشتاج يا ولد. شو ما اعرف كله بيه هاشتاج؟ ولك عيوني سام. يا أمي على، يا أمي على المشي، يا أمي على المشي. الله يغنيك حبيبي ابو صالح الورد. يا ولد بدنا نفتح النص، يستر خالدكم. طيب نزل هي. يا ولد ما بي هاشتاج. مين قال لكم انه بي هاشتاج؟ لا هدول بالله هاشتاج هدول. ها يا ولد هدول النقط الحمر هاشتاج. يلا شلون تعرف انه بي هاشتاج؟ طب علموني بلشي العالم واسل. يروحوا يفتحوها. ايوه ما تقول فورا جابوها صح؟ لحقينا فورا. والله لازم اروح اصيده. يا كريم. طب كم دقيقة بدها؟ اي ولد وليه عم يفعلوها؟ شو هالسرعة هاي؟ يا بصرة! كم دقيقة باقي؟ ليش مستعجلين؟ والله لا رجع، والله لا رجع، والله لا خرب عليك، والله لا خرب عليك، والله بسيطة يا ندم، علي الحلال لا خرب عليكم، وانا رايدن وبسيطة، بسيطة يا ندال. علي الحلال لا خرب. نط وراي التبن. ما بدي اقتله. بس ما معنا سلاح. بس بدي اعرف انا كم دقيقة باقي، ما عارف. يا ولد ما عارف كم دقيقة باقي. لا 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 لا. يا شباب بيستر على المحبة والله مو على وقت هيك. يلعبوا. يلا الهاشتاج بطيبة قلبك حطه يا ملوب، يا ملوب بطيبة قلبك حط الهاشتاج. عرفت وين؟ بطيبة قلبك. يلا روح رجال العب 6 جيمات يا ندل. yes كمان boy. والله اخذته. انا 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 افتحه لازم. الله اكبر. بدي العصاي. قولي قولي. الله اكبر عليك يا سعاد. لك هي معاي ضدي. طب معاي ضدي انت؟ نعم هذا الوقت. طب شو اعمل يا ولد؟ والله مو تقتلوني. طلعوا كمية الناس. ما مستحيل. يلا ما راح تقدر تاخذ الهاشتاج، ما راح تقدر تاخذ الهاشتاج يا حمار. يلا ابلا يا حمار، يا حمار، ما راح تقدر تاخذ الهاشتاج. خو باصة، خو باصة الهاشتاج تشلب، تشلبوا على الهاشتاج. يلا دي ابلع، يلا دي خليني اشوف الهاشتاج. يلا يلا قتلته خرا، خلص الوقت. يلا روس كمروس التمرة بدهم الهاشتاج، تشلبوا على الهاشتاج، تشلبوا. عباس هاك قتلته مرتين ورجع عاش ثالث مرة. ايه كم مرة انباص يا ولد؟ والله صعب، اي والله صعب يا اخي. إيه شو الدنيا كلها بدها تضربها؟ والله الدنيا كلها علي. شلون بدي الحق اخده؟ هاج دغام والله صعب، صعب، لازم احطه الوقت اطول.